ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض الفرايد تشيكن الجميله دي بطريقه سهله، والنتيجه بتاعتها ناجحه ومضمونه من اول مره. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجه عندي هحتاج لاوراق دجاج وصدور بالعظم بتاعها يكون حجمها صغير، وابتدي ان انا اقطعها كده زي ما انتم شايفين لقطع اصغر. مهم جدا في الخطوه دي ان الفراخ هقطعها لقطع صغيره، وده مهم عشان الفراخ تستوي وتطلع معايا شاربه التتبيله وطعمها حلو. هبتدي بقى اعمل فتحات هنا، دي برضو مهمة عشان خاطر التتبيلة توصل لكل جزئية في الفراخ وتخلي اللحم بتاعها طري. لو اول مرة تشوفوا الفيديو يا ريت تعملوا اشتراك للقناة ولايك للفيديو وشير لاصحابكم وحبايبكم. بعدين بقى هاجي هنا عندي في بولة هحط فيها كل الفراخ وابتدي ان انا اتبلها. معلقة كبيرة كزبرة، معلقة كبيرة بابريكا، معلقة كبيرة بصل بودرة، معلقة كبيرة فلفل اسود او فلفل ابيض، معلقة كبيرة ملح، وعصير 2 ليمونه، وفنجان خل ابيض. وابتدي بقى ان انا اقلب الفراخ كده في التتبيله عندي كويس جدا، وهضيف لها كوبايتين كبار من اللبن، وهتقعد معايا لمده ليله كامله في التلاجة. واخرجها هبتدي بقى اعمل التغطيه: كوبايتين دقيق، نص كوبايه نشا، معلقه كبيره ملح، وكيسين من تتبيله الفراخ البانيه اي نوع. انا استخدمت سبايسي. وبس كده. وابتدي بقى ان انا احط الفراخ فيها وانفض بقى الاجزاء الزياده لحد ما الفراخ تاخد الشكل اللي احنا بنشوفه بتاع الفرايد تشيكن، اللي هو الجلد اللي هو مقرمش وخشن كده شويه، في زيت بقى غزير على نار متوسطه. الجزئيه دي مهمه جدا، النار لازم تكون متوسطه عشان الفراخ ما تتحرقش من بره وتبقى مش مستويه من جوه. هتقعد معايا من 10 ل 15 دقيقه على حسب حجم قطع الفراخ. شايفين شكلها عامل ازاي؟ تحفة. وتطلع بقى تتصفى كده من الزيت على مصفى، وده الشكل النهائي بتاعها. اتمنى ان انتوا تجربوها، ان شاء الله تعجبكم. وما تنسوش اللايك والشير، واشوفكم الوصفة الجاية ان شاء الله.